السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاين واحد الخطأ كيديروه بزاف ديال الناس وبلا ما يحسوا به. كيبقاو يهضروا على الاسرار ديالهم والاهداف ديالهم لاي شخص. ما عارفينش باللي السر الا خرج راه ما كيبقاش ديالهم. الا عندك شي هدف في حياتك خليه بينك وبين الله عز وجل، حيت ماشي كلشي باغي لك الخير، ماشي كلشي خصو يعرف شنو باغي دير. قال الله عز وجل في كتابه الجليل نصيحة سيدنا يعقوب لابنه يوسف عليه السلام، قال: يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. هادو غير الاخوة ديالو، والاب ديالو قال ليه ما تعاود ليهمش، فما بالك بالناس اللي ما كتعرفش. اي حاجة بغيتي ديرها ما تشاركهاش مع الناس، ديما حاول تستر راسك. ابن القيم رحمه الله قال: اكتم عن الناس ثلاث: ذهبك وذهابك ومذهبك. ماشي اي واحد ضحك معاك راه صاحبك، وماشي اي واحد سمع لك راه نيته صافية. واستعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان فان كل ذي نعمه محسود. في امان الله.